كل سنة وانتم طيبين. في فيديو النهاردة هنعمل شنطة جميلة للعيد. هستخدم خيط الكردون القطن سمكه 5 ملي. هنحتاج 250 جرام حوالي 80 متر، وإبرة 6 ملي. نعمل عقدة البداية و14 سلسلة. من السلسلة التانية أشتغل 12 غرزة حشو. هيتبقى آخر سلسلة أشتغل فيها 3 حشو. وبعدين 12 غرزة حشو على الجهة التانية من السلاسل. ولما نوصل لسلسلة البداية دي أشتغل فيها 3 حشو. ومن الغرزة دي هيبدأ السطر التاني. هشتغل بغرزة حشو في الحلقة الخلفية، ونعلم الغرزة دي بما إنها بداية السطر، ونكمل 12 غرزة حشو لحد ما نوصل للدوران الأول. بعد كده نعمل 3 تزايد، يعني ال3 غرز دول هنخليهم 6. وبعدين 12 حشو، وأكرر في الدوران التاني. ونبدأ السطر التالت ونشتغل 12 حشو.
وهنا هنعمل حشو فردي وتزايد، حشو فردي وتزايد، حشو فردي وتزايد. يعني ال6 غرز بقوا 9. 12 حشو وأكرر في الدوران التاني. يعني عدد الغرز في السطر الثالث هو 42. نبدأ السطر الرابع ونعمل 12 حشو. وعند الدوران هشتغل 2 حشو فردي وتزايد، 2 حشو فردي وتزايد، 2 حشو فردي وتزايد، يعني ال9 غرز هيبقوا 12. أعمل 12 حشو وأكرر نفس التزايد في الدوران التاني. بكده عدد الغرز في الصف وصل 48. هنشتغل سطور ثابتة من السطر الخامس للسطر ال15. ال15 سطر دول ادونا ارتفاع 16 سنتي تقريبا. ودلوقتي هشتغل السطر الأخير. نعمل سحب في أول غرزة، وبعدين سلسلة، وسحب في الغرزة اللي بعدها، ونكرر سلسلة وسحب.
ولما بيكمل السطر بقطع الخيط. وانهي الشغل بالطريقة دي. ناخد مقاس السوستة ونبدأ نخيطها بالشكل ده. ما ننساش نتني طرف البداية لتحت كده.
بكده الشنطة خلصت. اكتبولي رأيكم في التصميم واستنوني في فيديو جديد. شكرا لمتابعتكم.